لا تيجي تسأل عن أي شيء مالك حق فيه، لا تيجي تسأل عن حب أنت ما انت قده، لا تيجي تسأل عن أهمال أنت صنعته، لا تيجي تسأل عن قلب كان بانيلك داخله قصر وانت هدمته، لا تيجي تسأل عن إنسان تشرق باسمك، غنى فيك، حبك حب والله ما تحلم فيه، وتحسسني بأن أنت اللي فاهم. لو كنت تفهم بالحب كنت ما تركتني لحظة، لو كنت تعرف أصول العشق كنت ما خليتني بحسرة. فاليوم أمامي أنا أنت منو، أمام الحب أنت منو، أمام العشق أنت منو، أمام الاهتمام أنت منو، أمام كل شيء جميل بالدنيا أنت منو. إذا تبي تجاوب على السؤال هذا طالع نفسك بالمنظرة وشوف من بعدي أنا اليوم أنت منو. أنت مين وجاي تسأل عن الحب؟